ايه ده بقى؟ ده درج. تمام. ايه ده؟ بوتاجاز؟ ده اللي هو ازاي يعني؟ على الرخامه يعني؟ طب ماشي، في بوتاجازات بتبقى. ايه ده؟ دي مفارش ولا بوتاجاز ده؟ وبتحط ايديها عادي؟ لا مش فاهم. البوتاجاز هو بتاع المدوره دي بس؟ وبعد كده تمسكها تبقى مش سخنه؟ ازاي بقى؟ مش فاهم ده. طيب، بتقلي بيضه؟ في حاجه غلط. شالتها بايديها عادي؟ مش هتتقلى، لازم على البتاع المدوره دي. البوتاجاز الجديد السحري، اول مره اشوفه في حياتي ده. ده احنا 2026 غيرت الدنيا خالص، جامد قوي، لازم يتجاب ده ورقه وقلم. يبقى عدد واحد بوتاجاز سحري. اوه يا عيني، مكنسه كهربائيه هتحل المشاكل كتير قوي. انسيابيه في كل حته، تخش في كل حته دي بقى. عدد واحد مكنسه كهربائيه سحريه. يا عيني، حماله انبوبه؟ ده انا ظهري اتكسر من شيل الانبوبه، انا اللي بشيلها في البيت. جامده قوي، كرييتيف دي. كده. بعد كده يا سلام. مش هاتف فولتارين اخيرا. جامده الصراحه. ده ايه ده؟ اه، شوز اطفال ده. بيتقفل ويتفتح بسهوله جدا. ايه ده؟ عشان السوسته دي كريتيف قوي الصراحه. كده الام مش هتعين وهي بتلبس طفلها الشوز بتاعه. جامده الصراحه، وشكله شيك يعني، مش شكله وحش، لا شكله شيك شيك يعني. لا جامد. لما نخلف بقى ان شاء الله. اللي بعده. ده ايه دي؟ دي انا حاسس إن انا عارفها، دي مصفى عادي، بنرمي فيها اللي احنا مش عايزينه عشان ياخد ما يتسدش. ماشي، فين الكرياتيف في الموضوع؟ بس هي مفيده. ماشي. اه دي حلوه، دي حته كرياتيف دي، انها تفتح كده. وايه ده؟ ده مغناطيس عشان تفضل ثابته، لا حلوه. حلوه. حلوه بس كنت عارفها. مفيده الصراحه وعمليه، ده الاختراع ده كنت عارفه الصراحه. اللي بعده. ده ايه ده؟ نعم يا اختي. ده عشان ايديها ما تتوسخش وهي بتاكل. ده اتيكيت بقى وكده. دي جايه بعلبتها. تفتحي العلبه. ده امينه شلبايه مبسوطه بيكي قوي. ده اختراع تافه. تافه. بس حلو الصراحه. ماشي، دي الناس بتوع الاتيكيت مالناش دعوه. ده ايه السلم ده؟ اوه، ده سلم عملي قوي. القواعد بتاعته كلها بتتحرك. فينفع تحطه في اي حته، حطه على 3 سلالم عادي، لا سلم عملي قوي الصراحه. هينفع الناس اللي بتستخدم السلالم، جامد الصراحه. ناس بتفكر يا جدعان، جامد. ده ايه دي؟ حماله نضاره، الناس اللي بتلبس نضاره. حلوه. لا حلوه. عشان النضاره ما تتكسرش ولا تقع. ايه ده؟ ده سكينه ولا مقص ده؟ ده مقص وسكينه في نفس الوقت. حلوه دي، اول مره اشوفها دي. يعني هم عاملين السكينه على شكل مقص عشان تقص. عشان تقص ايه بقى؟ عشان تقطع بشكل اسرع. حلوه، لا ممكن نجيبها برضو دي. عدد واحد سكينه عامله نفسها مقص. ايه الاختراعات الجامده دي؟